يجعلها ادم السعد والهنا عليك، ربنا يرزقكم بالخلف الصالح. اهلا يا حضرتك. اهلا يا حبيبي. اتفضلي استريحي. لا يا حبيبي ما يصحش، بكره ان شاء الله هفوت عليك. ده كده اللي ما يصحش، لازم تقعد شويه. يا ابني ما حدش يقعد مع عريس وعروسه في الدخله. هفوت عليك بكره على الاذن. ماشي، مع السلامه حماتي. جدا يا حبيبي. مع الف سلامه. ها بلاش تيجي بكره بدري بقى، ها؟ ولا اقول لك تعالي بالليل؟ ولا اقول لك بلاش بالليل، تعالي تعالي بعد 40 يوم. جرأت سوقي. هو انت منك جبت حلتين وبابور جاهز عايز تتجوز معايا بيهم؟ مع السلامة اخويا. عقبال فرحك يا تسوقي. عقبال فرحك اخويا. مع السلامة تسوقي. متشكرين. والله وردة وبقت مراتها وردة. يا لهوي، انت هتعمل ايه؟ هما اللي بيعملوا العرسان ليلة الدخلة بيبقى اسمه ايه؟ يا اختي انت مالك مستعجل قوي كده ليه؟ طول بالك عليا شوية، انا اخد على المطرح والمطرح ياخد عليا. قوي قوي. اللي تاخد على المطرح. بص يا وردة، ده بيتك وانا جوزك حلالي. تعالي بصي بصي. ايه رايك في السرير؟ جرح وواسع مش كده؟ لا وايه، متين جامد قوي، والخشب بتاعه لا ممكن يلب. انا ما رضيتش اجيب المرتبه قطن، جبتها سفنج. سفنج جبتها سفنج. المطرح كله شرح مش كده؟ ليلتنا عنب. خدها وردة اشربي. ايه ده؟ شربات؟ لا ده صبرت احمر عليه سفن عشان تبقى ليلتنا عنب. فين عليك عايز تدوخني؟ ما احنا هندوخ سوا بقى. بيلسع عايز يعرف. ماله؟ بيلسع. بيلسع. بلاش منه اللي بيلسع بقى. حلو بيلسع بقى وردة. كله هيبقى على الطبيعة. احنا عملنا بيه بتعرف. مش عارف، انما هي كده لنا علم. زي ما اكون بدوق طعم الجواز لاول مره. يا اخويا منك يا ما تحت السلة دواهي، اتريت شطار كده. ورد الورد عايزه. انت شفت الكنبه الاسطنبولي دي؟ اه. الكنبه الاسطنبولي دي الشلته بتاعتها بقى قطن مش سفنج. باين عليها متنجده قوي. مش كده؟ محدش شاف عرفه ابو شرير. عقبال الحبايب، اصل اتجوز يا سيدي ليله امبارح واكيد مريح له كام يوم. صباح الخير يا حنفي. خد يا حنفي، فين سيادتك يا حنفي؟ عميل عايز نروح مشوار سوا، انا خدام. لو كنت تخلي بالك من نفسك هتبقى كويس والقرش يجري في ايدك، بس عايزك تكون طوع وخفيف. انا بس خايف من عرف بعد زهوة الجواز ما تخلص يعكسني. يا سيدي هنشوفه بعد الجواز يبقى حلها ربنا. انا خدام. كل دي عشان خاطر يا تعرف. لا خلاص شبعت يا ورده. اخ منك، هو انت بتشبع ابدا؟ للاكل اه. على فكره انا ناويه بكره احمر لك البصل اللي جابتها لامي. ايه رايك بقى اعمل لك معانا رز ولا مكرونه؟ اللي على مزاجك يا ورده. انت مش ناوي تخرج ولا ايه؟ اخرج اخرج اروح فين؟ الله اخرج. يا لهوي مش كده يا عرضه، انا حتى لسه ريحتي طبيعي. الله يهدك يا عرفه يا ابني.
الا قولي ايه انت امك اسمها ايه؟ ايه؟ امك امك اسمها ايه؟ ولا اعرف. ولا تعرف؟ حد ما يعرفش اسم امه؟ طب ما سالتش ابوك على اسم امك؟ ما انا برضه ما اعرفش ابويا. ايه ده؟ اتولدتش تاني كده؟ ما هو لازم يكون لك اب وام، ولازم تكون نزلت من بطن امك. لا انا نزلت من القطر. كان جاي منين القطر ده؟ ولا اعرف. كنت مشعبط فيه وانا صغير مع العيال، لقيت العساكر بتضرب، جريت القطر مشي وانا فضلت في البلد لغايه دلوقتي. طب مين اللي سماك عرف الجبالي؟ ايه؟ مين اللي سماك عرف الجبالي؟ والله اعرف، انا لقيتهم بيقولوا لي عرف الجبالي، بقيت عرف الجبالي. انا لقيت معانا باين. الأمانة دي بعيش أفرج الخردواتي. أوام كده وصلت؟ ده لسه مكلمني في التليفون. بسم الله ما شاء الله، افرج براعي بتعرفها ما شاء أبويا. خد. لا، سفارك حسبني. دي حاجة كده ملهاش دعوة بسفارك، امسك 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 هات. مع السلامة. السلام عليكم. مع السلامة. اسمع، أنت اسمك إيه؟ حلف. حلف سوق. اسمع. دايما ابقى تقهر عليا يمكن اعوزك. الشاي عارف. هات عيون عرفه. على فكره باكل شاي قرب يخلص. وماله نجيب غيره؟ اجري هات الفلوس من جوه. محطوطه فين؟ في الدولاب فوق، هتلاقيها محطوطه في حق سردين فاضي. ايه ده؟ انا مفيش غير 3 جنيه بس. انت شايف فلوس في حته تانية؟ لا التانية ولا التالتة. يا لهوي، يعني احنا معلش في البيت غير 3 جنيه بس؟ وانت قاعد نايم جنبي ولا على بالك حاجة؟ الله، ما على قدك يا وردة، ما احنا من يوم ما اتجوزنا واحنا بنصرف الفلوس اللي انا محوشها، ده غير مصاريف الجواز. وان شاء الله بقى ناوي تقعد جنبي كده لغاية امتى؟ لغاية ال 3 جنيه ما يخلصوا؟ يلا يا حبيبي انزل شوف اكل عيشك. اه كفاية عليك قوي كده، الحق حق. طولي بالك شوية يا بابا وردة، مش كده. هطول بالي لغاية امتى؟ عرف انزل شوف اكل عيشك احسن لك. ايه احسن لك؟ دي انت بتهددني. اه بهددك. هتعملي ايه يعني؟ مش هخليك تلمسني. ما تقدر ايه؟ لا بنقدر ونصلي. النبي ما تقدر يا مان. الله. وردة! عرف انزل شوف اكل عيشك يا عرف، الجواز مش كله كده؟ اه عايزين ربنا يسترنا، ولا انت عايزنا ننكشف ونحتاج؟ ده ستر اساس السعد يا عرفه. لسه هننزل ونمشي ونتنين.